اللي معنا الكل يدخل فوق الله يرحم والديه. واسمعوا سمعوا كاملين. انا حربي، تابع سنة فبراير، زنقة زنقة، دار دار، حي حي، مدينة مدينة، دوار دوار. حنا دابا موجودين في حين بيعات ضد 20 فبراير، لانهم غادي يخرجوا في هذا الشارع، والغالبيه ديال هاد الناس هادو بانهم ديال 20 فبراير اللي هنا في حي البيعات، الغالبية ديالهم ديال الناس ديال العدل والاحسان، اللي عندهم واحد الايديولوجية اللي لا علاقة لها بمطالب الشعب، عندها ايديولوجية اللي هي الخلافة واسقاط النظام. لا ضد هاد الناس، حنا مع اصلاحات ومع محاربة الفساد، ولكن في الملك، لا احد غير الملك. عاش الملك. وهو ديما تتلاحظوا الجناح الحربي ديما حاضر، ديما حاضرين، وديما تنقولوا ما مزعقينش ما مزعقينش ما مزعقينش. وحنا في مدينة سالا وبالضبط حين بيعات الواد، الناس انتم كما تشوفوا تتلاحظوا هاد الشعب المغربي خارج تيقول الله الوطن الملك، وتيشيدوا بالدستور، وان شاء الله والله ما مزعقين.